إلى متى رح يستمر الوضع في سوريا برأيك؟ يعني يمكن كل بلد عربي صار فيه ثورة، صار فيه مشاكل، كان في توقعات، وغالبا التوقعات يعني اليوم عمرو أديب كان يتوقع اللي بده يصير بمصر وثاني يوم كان يصير، أو ثالث يوم، أو بعد أسبوع. حدا من المتوقعين، يعني هو واحد من المحللين الكتار. إلا سوريا كل شوي بتطلع كلينتون وبتقول إن شاء الله الوضع حينحل. ما في شيء طبعا عم ينحل مثل ما انكم شايفين. ان شاء الله قريبا هيك ينحل الموضوع بسحر، بس هو بده سحر مشان يكون اقل اذى ممكن، لانه بالاخر هو خناق بين عيله وما بدنا شيء يصير بالدنيا. يعني انا كل امنياتي انه يكون في سحر حقيقي وتنتهي القصه باقل خسائر ممكنه، لانه هي عيله. شو بتقولي للفنانين اللي مع النظام السوري؟ والله ما بعرف شو بدي اقول لهم. هلا اللي معتر اللي فيهم، يلي ما عنده غير يقول اللي قاله ماشي، بس اللي لا ماله مجبور. يعني اليوم نحن لما بنقول انه نحن مع الثوار، يعني نحن مع الكرامه، يعني نحن مع الحق، يعني نحن مع البسطاء، الناس هدول اللي ما عندهم شيء ماشيين طالعين بصدورهم، هدول الثوار اللي طلعوا بالثوره، يلي طلعوا بس يطالبوا بحريه وبانسانيه، هدول اللي نحن كلنا معهم. يلي بيقول انا مالي معهم انا ضدهم، يعني هو ضد الكرامه وضد الحقيقه وضد المبادئ. فشو بدك تقول لهم؟ بركي خوف. اذا خايفين فهي مشكله اكبر، لانه ما في شيء بالحياه يستحق الخوف، ما في شيء اطلاقا. فكرت قلت اليوم بدها تكون اختياراتي فيها يعني على قول الانجليز دبل مينينج. فكرت شو الاغاني اللي بتليق ليكون إلها اكثر من معنى. حسيت انه ولا تصدق اذا بدي اقول على الابطال اللي بسوريا الثوار، بدي اوجه لهم رساله لكل الثوار الاشراف اللي موجودين عم يدافعوا عن كرامتنا وعن حريتنا بسوريا وبمصر باليمن بليبيا. تونس طبعا الله يخلي لنا تونس خلص مرقت. بقول لهم شو بنقول لهم؟ يقولوا ما يقولوا عني طبعا غيرانين مني، يقولوا ما يقولوا عني طبعا غيرانين مني، ولا بتهزك مني انا الاسد انا وحبي ليك مجننهم فريحنا وسيبك منهم، وحبي ليك مجننهم فريحنا وسيبك منهم، وحبي ليك مجننهم فريحنا وسيبك منهم، وحبي ليك مجننهم فريحنا فحب